السلام عليكم، معكم امين من قناه امين التعليم. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله وصلنا الفيديو رقم 2 ديال الموديول ديال لاناليز فينونسيير. الفيديو رقم 1 كنا شفنا فيه واحد لانتروداكسيون، عطينا دي زيكزامبل علاش اصلا مديور هاد لاناليز فينونسيير، شرحناه بواحد الطريقه. نتمنى ان الحمد لله كل شيء اغلبيه يكون فهم الدرس الاول ان شاء الله باذن الله. دونك شنو كنا شفنا في الدرس الاول بالنسبه للناس اللي كيشوفنا اول مره؟ درنا لا ديفينيسيون ديال هاد الموديول ديال لاناليز فينونسيير، فهمنا اصلا هو اصلا شنو كيعني، ودرنا امثله حيه عليه. اون ميم طون شفنا لي سيكل فينونسيي ديال لونتربريز، اون ميم طون شفنا لي زوبجيكتيف لو بوت ديال هاد لو دياغنوستيك فينونسيير. اون ميم طون بما انه عرفنا لي زوبجيكتيف ديال هاد الموديول هذا، غيسهل عليا اننا نعرف بان لي زوتيل ديال لاناليز فينونسيير، يعني شنو هما لي زوتيل اللي كتعتمد عليهم هاد لو دياغنوستيك فينونسيير باش كدير واحد التحليل مالي ديال واحد لونتربريز. دونك نبداو على بركه الله. اليوم شنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو لاناليز دو بيلون. فيما كنسمع لاناليز دو بيلون سكيفي كندير تحليل ديال واحد لو بيلون كونطابل. لو بيلون كونطابل هو اللي كنا شفناه في لا بروميير اني في لا كونطابيليتي جينيرال، من خلالو غادي نعتمدوا عليه بالمعطيات ديالو، وغادي نتقربوا ليه اما من ناحيه فونكسيونيل او بيان غادي نتقربوا ليه من ناحيه فينونسيير. يعني من ناحيه فونكسيونيل سكيفي غندخلوا للخبايا وغنقوموا بتحليل هذاك لو بيلون. سكيفي ديما حنا كنكونوا متقربين لو تيتر ديال الموديول اللي هو لاناليز، التحليل. دونك غادي نديرو لاناليز ديال داك لو بيلون كونطابل او نيفو فونكسيونيل، الطور ديال كل كونط في ديك لو بيلون اللي تيكون عندنا كونطابل. لو بيلون كونطابل ما يمكنش ما تكونش عارفو، بما انك الحمد لله وصلتي لهذا النيفو ديال انك كتفرج وكتبريباري الموديول ديال لاناليز فينونسيير، والا راك تجاوزتي المرحله ديال لا كونطابيليتي جينيرال ودخلتي دابا لاناليز فينونسيير. موراها من اللي غادي نشوفوا اليوم ان شاء الله شنو هو لو بيلون فونكسيونيل، غادي ننتقلوا للفيديو البروشان غنتقربوا لهذاك لو بيلون كونطابل اللي حنا ديما كنعتمدوا عليه من الناحيه الماليه، من ناحيه بيلون فينونسيير، باش نقدروا نحكموا على واحد لونتربريز من ناحيه ليكيليبر فينونسيير ديالها عن طريق دي زانديكاتور هما اللي غادي نشوفوهم اليوم ان شاء الله باذن الله مع اكسرسيس كوريجي. دونك نبداو على بركه الله، نشوفوا نديرو لاناليز، نجبدو لاباج. دونك تيقول لي لو بيلون فونكسيونيل. لاحظتي معايا اليوم غادي نشوف بيلون فونكسيونيل سكيفي غنتقربوا لواحد بيلون كونطابل اللي نتوما كلكم عارفينه، ما فيها باس نعاودو نجبدوه حنايا، ما عندناش مشكل. دونك هذا هو لو بيلون كونطابل. ياك الاغلبيه منكم فايتلو خدم بحال هذا لو بيلون كونطابل، عارف لاكتيف فينا هو والباسيف فينا هو، لانك دابا انت كتفرج فيا راه مستحيل تكون في لا بروميير اني، يعني على الاقل تجاوزتي هاد المرحله لا كونطابيليتي جينيرال. دونك لو باسيف لاكتيف اي الباسيف. دابا هاد لو بيلون كونطابل هو اللي غادي ديما حنا نعتمدوا عليه باش نديروا واحد لاناليز فينونسيير، اما فونكسيونيل عن طريق لو بيلون فونكسيونيل، اما عن طريق بيلون فينونسيير. اليوم ان شاء الله شنو غيكون؟ غادي يكون البيلون فونكسيونيل. واخا احنا غنشوفوا كيفاش غادي نتطرقوا وغنديروا لاناليز ديال هاد لو بيلون كونطابل من ناحيه فونكسيونيل. نرجعوا لاباج ديالنا. دونك اول حاجه نبداو حنا بشويه عندنا لا ديفينيسيون. هادشي ممكن هادي راه انا نقدر نقول لك هذا راه سؤال غيجيك في الامتحان، عطيني الديفينيسيون ديال بيلون فونكسيونيل، واما تقيد اما تفهم باش تعرف شنو كتبنا الامتحان. دونك شنو غتجاوب انت الاستاذ؟ غادي تقول له لو بيلون فونكسيونيل est un bilan. اول حاجه راه هو بيلون اوكي dans lequel les emplois et les ressources sont établis par fonction. تيقول لك بان لو بيلون هو عباره على les emplois et les ressources sont établis par fonction. يعني
إلا لاحظتي نفس التعريف ديال لو بيلون كونطابل اللي كنا شفناه فيه في لا كونطابيليتي جينيرال. Il utilise les termes d'emploi et ressources. يعني كيرجعنا داكشي ديال الابتدائي باقي يلاه بدينا في لا كونطابيليتي جينيرال. تيقول لي كيستعمل لي تيرم المصطلحات ديال لي زومبلوا et les ressources pour désigner les actifs et passifs. يعني إلا سولتك شنو هما لي زومبلوا et les ressources، انت تبارك الله تجاوزتي المرحله ديال لو بيلون كونطابل، دونك اوتوماتيكمون غتقول لي ها هما لي زومبلوا بالعربيه شنو هما الممتلكات، اي لي ريسورس هما المصادر ديال الفلوس اللي كنجبت بهم، هو الراس مال ديالك، هو انك منين دبرتي على الفلوس سواء كريت سواء جبتيها عن طريق لا بنك سواء كان راس مال ديالك سواء جبتي سلعه كريدي من الفورنيسور، المهم دبرتي راسك وجبتي الفلوس. منين جبتي الفلوس هو الجهه ديال الباسيف لي ريسورس المصادر الماليه. اوكي لي زومبلمون لي زومبلوا هما دوك الممتلكات اللي انت نشاتيهم من خلال دوك الفلوس اللي كنت جبتي. دونك منين جبت الفلوس شنو درت بهم في لاكتيف. اوكي هما لي زومبلوا. دونك هادشي رجعونا دابا داكشي ديال شنو ديال لا بروميير اني. اوكي نرجعوا لاباج ديالنا. تقول لي لو بيلون فونكسيونيل اي دي فونكسيونيل. لاحظ معايا واخا lorsque les éléments actifs et passifs sont classés d'après leur fonction. يعني بغا يقول لي باننا دابا حنا في هذه المرحله غادي نتقربوا لي كونط ديال لاكتيف سواء لاكتيف ايموبيليزي سواء لي كونط اللي تيكونوا في لاكتيف سيركيلون سواء لي كونط اللي تيكونوا في تريزوري اكتيف ou bien les comptes qui ont financement permanent ou la passif circulant ou la trésorerie active. غادي نتقربوا ونديروا الاناليز ونحلوا كل كونت من ناحيه الدور اللي تيقوم به او نيفو ديال لونتربريز من ناحيه لا فونكسيون ديالو، ما تنقولوش من ناحيه فينونسيير. حنا كنهضروا على بيلون فونكسيونيل يعني سكيل في كل كونت شنو الدور ديالو بالنسبه لهاد لو بيلون بالنسبه لهاد لونتربريز. اوكي ما كنهضروش على كنتقربوا بيلون فينونسي، حنا باقي كنهضروا على بيلون فونكسيون لا فونكسيون ديال كل كونط. اوكي رجع معايا لاباج فين كنا. اوكي تقول لك سون كلاسي دابري لور فونكسيون. فهمنا لا فونكسيون شنو هما هاد لي سيكل ديال لي فونكسيون ديال هاد لي كونط اللي انت فرع عندنا مخنا بهم. تقول لي كاينين 3 سيكل. عطيني هاد 3 سيكل. السيكل الاولاني لو سيكل دو فينونسمون، الثاني دانفستيسمون والثالث اكسبلوطاسيون. يعني لو سيكل دو فينونسمون يعني باينه الفينونسمون يعني المصادر منين جبت يعني التمويل منين جبت الفلوس ديالي. لو سيكل فينونسمون هو هذا سيدي 16 ليا راسك معاه صافي هو هذا الباسيف. حدك الباسيف سيركيلون يعني الفينونسمون بيرمانون. هادو هما لي ريسورس لو سيكل دو فينونسمون. اوكي تقول لي لو سيكل دانفستيسمون يعني شنو جبت واحد الفلوس وانفستيت في داك لو بروجي ديالي يعني درت به شي ممتلكات اللي غنانفيستي. دونك غادي انفيستي تنقصد بها وانني غادي نشري واحد الحاجه اللي غادي نضرب بها تماره وغادي تضرب ليا واحد المده الصلاحيه ديالها وكثار من عام. هادشي كاع كنا شفناه في لا بريمير اني في لا كونطابيليتي جينيرال. غير دابا هذا تذكير وكندخلوا منه كنتقربوا لو بيلون كونطابل من ناحيه لا فونكسيون. هادشي باش يقول لك بان لو بيلون كونطابل راه هو لو ميم لو بيلون فونكسيونيل صافي. دونك سيدي حيت لو بلون كونطابل ماروكان كيعتبر هاد لو بيلون فونكسيونيل بحال لو بيلون كونطابل نفس الدور ديالهم لا فونكسيون ديال كل كونط كيشوفوا من ناحيه لا فونكسيون العكس ديال لو بيلون فينونسي. اوكي دونك فهمنا الجهه لو سيكل فينونسمون وفهمنا لو سيكل دانفستيسمون سالينا ما عندناش مشكل فيهم. يعني ما تبقاش تدوخ ليا ملي يجيك في الامتحان السيكل دانفستيسمون لو سيكل دو فينونسمون بسيط ماشي شي حاجه. لو سيكل ديكسبلوطاسيون وما ندوخش شنو غادي ندير غادي نجمعهم بجوج يا سيدي. اصلا لو بيلو كونطابل ما بقى فيه حتى حاجه. اجي نرجعو دونك شفنا هادي وشفنا هادي شنو اللي بقى هادشي كامل اللي كتشوف صافي. هذا هو لو بيلون. دابا حنا قسمناه شنو قلنا هنا لو بيلون لو سيكل
دو فينونسمون. هنا شنو لو سيكل دانفيستيسمون، وهادشي كامل اللي كتشوف واجمعهم نتا كامل هو لو سيكل ديكسبلوطاسيون، يعني النشاط الاعتيادي ديال لونتربريز، هو المحور ديال يعني ليكسبلوطاسيون. يعني بالزمن غدير واحد لو ستوك باش انها تروج الحركه ديالها، بالزمن انها تبيع السلعه وغتخلي لي كليون كتبقى تسالهم. يعني كاين دي كليون اللي غادي يخلصها، كاين لي كليون اللي غيشري منها السلعه ويقول لها صبري عليا حتى نخلصك، هما لي كليون اي كونط غاتاشي. والعكس صحيح بالنسبه لي فورنيسور اي كونط غاتاشي، هما اللي كيسلفوه السلعه مقابل انه يصبروا عليها تتخلصهم. صافي. دخل فيها التريزوري اكتيف ودخل فيها التريزوري باسيف. يعني ما بقاش داك المشكل انه يخلعنا داك العنوان لي سيكل دانفيستيسمون ديكسبلوطاسيون دو فينونسمون. دونك سالينا دوز سيدي شوف لي دابا لا بريزونطاسيون فونكسيونيل retenu par les auteurs. كاينين لي زوتور يعني مؤلفين داك لو بلان كونطابل ماروكان العجيب ديالنا permet de dégager des grandes masses de bilan en répondant دو كيسيون سويفون. يعني تيقول لك هذوك اللي الفوا هذاك لو بلان كونطابل، تيقول لك باش تقرب لهذاك لو بيلون كونطابل من ناحيه لا فونكسيون، تيقول لك غتعطي جوج ديال الاسئله باش تفهم هاد لي سيكل اللي تنشرحت لكم انا قبيله. كيظهر ليا راني شرحتو لكم ديك الطريقه ديالي، ولكن ما فيها باس نشوفوا هاد الاسئله تيقولوا لنا دو فيان لارجون دي ريسورس ستاب. يعني ديك دو فيان لارجون منين جاتنا الفلوس، نشوفوا منين جاتك الفلوس. وقرا سيدي واخا تكون انت ما قريتش لا كونطابيليتي، قلت لك هذه القضيه هذه هي المصادر ملي جبتي الفلوس باش مولتي السلعه باش مولتي لو بروج ديالك، انت غتقول لي بان هاد لونتربريز دو فيان لارجون منين جابت الفلوس. غتقول لي بان كان عندها الكابيتال بروبر، سكيل في عندها كان واحد الكابيتال سوسيال القدر ديالو هو 280,000 درهم باش بدات، عندها واحد الريزيرف ليغال ديال 10,000 درهم، عندها واحد الريزولتا من العام اللي فات ديال 16,000 درهم بينيفيس. اوكي. ودارت واحد تيت دو فينونسمون، عندها واحد الكريدي ديال الفينونسمون ديالها بالقيمه ديال 20,000 درهم. دونك هذا هو الراس المال ديالها باش بدات داك لو بروجي. Ça marche. D'où vient l'argent؟ منين جات الفلوس؟ هاد التفاصيل ديالها. اوكي رجعوا لاباج ديالنا. غادي نديرو اكسيرسيس باش ما يبقاش عندنا مشكل. اكسيرسيس ريال كيف ما كيتحط في الامتحان ان شاء الله بحال على لو بيلون فونكسيونيل. او فا لارجون، فين مشات الفلوس؟ كيظهر ليا بلا ما غاديش نشرحوها راها باينه، ولكن ما فيها باس. فين مشات الفلوس؟ ها اللي درت بها. صافي. دونك نخلص بهادي فخي بريليمينير باش اول خرجت الوريقات الرخصه ديالي باش درت الشركه، شريت واحد لو تيران ب 90,000 درهم، ماتيريال ترونسبور واحد 800 درهم، انستالاسيون ماتيريال اوتياج ديال 50,000 درهم، دي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف 5,000 درهم. دونك سا مارش. دونك هاد الفلوس اللي جبتها ها فين مشات. اوكي سيدي. دابا سمعني دابا اش يقول لك ابري ملي كدير وكتقرب لهاد لو بيلون كونطابل من ناحيه البيلون فونكسيونيل، يعني سكيل في شنو كدير دي روتريتمون. اوكي باش كتقرب من ناحيه لو بيلون كونطابل. في الاخر هاد لو بيلون هاد المعطيات كلهم كترجعهم لواحد لو بيلون مختصر كيتسمى ودي الله يهديك فين مشيتي تسمحوا ليا، كيرجع لواحد لو بيلون في الاخر تيولي عندنا ابري لي روتريتمون. شنو تيولي عندنا؟ تيولي عندنا هاد لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي يعني مختصر. اوكي دونك يعني هاد لاكتيف ها هو الباسيف، لخصناه الفينونسمون بيرمانون، الباسيف سيركيلون اور تريزوري. هادشي كله حنا غنشرحوه عن طريق اكسرسيس كوريجي في هاد الفيديو ان شاء الله باذن الله. التريزوري باسيف، لاكتيف ايموبيليزي هنا، لاكتيف سيركيلون، تريزوري اكتيف. دونك هاد لو طابلو هذا واخا ما تفهموش معايا دابا حاليا، غنديرو اكسرسيس ان شاء الله باذن الله وغتفهم معايا، وما كاينش ما سهل من هادشي هذا. دونك نحاولوا نسرعوا شويه باش يلا نديرو اكسرسيس في الاخر. اوكي تقول لك لو بلان كونطابل ماروكان distingue 3 grandes classes dans le passif du bilan. دونك لاحظ معايا. دونك اول حاجه باش نتقرب لو بيلون كونطابل من ناحيه لو بيلون فونكسيونيل، سكيل في شنو خاصني نفهم منين كيتكون لو بيلون كونطابل. باغ اكزومبل
الا في عندي الفينونسمون بيرمانون دونك راه نعطيك كمثال بحال دابا هاد ليكسيرسيس هذا. دابا انا راني نصايب لكم واحد لو طابلو على شكل بيلون كونطابل اوكي، ولكن راه مزوق مقاد موريه ليك تقول لك هنا لاكتيف ايموبيليزي كتبوا لك انا بالحمر لي زيموبيليزون اون فالور فري بريليمينير عطيك المونطون ديالو. نهار الامتحان الاستاذ ما يعطيكش هادشي ملون ومقاد ومناسق ومقسم الطابلو هنا ها لاكتيف سيركيلون ها باسيف سيركيلون ها فينونسمون بيرمانون، كيعطيك هاد لي كونط بوحدهم اللي بكحل هنايا. الشي غير الكحل هو اللي كيعطي لك، اما هادشي الاحمر هنا وهاد الزرق هنا وما كيعطيكش، تيعطيك هذاك الشيء غير الكحل. يعني انت خاص تكون عندك درايه بالبلان كونطابل، عارف بان الفينونسمون بيرمانون وحدو كيسالي هنايا ما دخلش فيه فورنيسور اي كونطراتاشي. واش فهمتيني؟ راه اغلبيه ديال الطلبه تيوقعوا في هاد الاغلاط هادو، تيبدا يجمع مثلا باغ اكزومبل كيدير باغ اكزومبل حد هنا مثلا كيدخل فورنيسور اي كونطراتاشي هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي وكيجمع وكيعطي لو مونطون ديال فينونسمون بيرمانون. هو غلط، لا خاصو غير يحبس باغ اكزومبل عند الريزولتا. دونك هادشي كاع غادي نشوفو حنا في ليكسيرسيس غير باش تفهمني اش نقصد لك. بارمي لي كونط اللي كيتحطوا لكم نهار الامتحان انا لخصتو لكم وعطيتكم على شكل. دونك شوف هاد لي كونط دابا اللي كنوريك دابا حاليا سوا بالنسبه للاكتيف ياك، بالنسبه للاكتيف كاين عندي لاكتيف ايموبيليزي، عندي لاكتيف سيركيلون، وشنو تيكون عندي في الاخر لو تريزوري اكتيف اوكي. وبالنسبه لو باسيف عندي الفينونسمون بيرمانون وعندي الباسيف سيركيلون والتريزوري باسيف. هادشي المرحله حنا متجاوزين فيها، غير في الامتحان غير في لي زيكسيرسيس ولا في الامتحانات هادو دي كونط انا جامعهم ليك انت، ما مطلوبش منك انك تحفظهم، هو انك غتولي عارفهم عن طريق الممارسه ديال لي زيكسيرسيس. كل بروف وغادي يعطيك دي كا اللي مختلفين. مثلا نعطيو غير كمثال بسيط باش تفهموني شنو باغي نقول لكم. هو باغ اكزومبل هاد لاكتيف سيركيلون هاد لي كونط اللي انا كاتبهم لكم كاملين غير فقط احتمالات تصادفوهم نهار الامتحان. نشوفوا هاد ليكسيرسيس حنا اللي عندنا عطاك باش تفهمني شنو كنا هضرنا على لاكتيف سيركيلون. هنا في هاد ليكسيرسيس هذا الاستاذ شنو عاطيكم هنا غير واحد دو كونط لي ستوك ولي كليون اي كونط اتاشي. نتوما في نهار الامتحان غتصنفوهم من لاكتيف سيركيلون اوكي، يعني غتحسبوا التوتال وغتكتبوه في المونطون ديال الجهه ديال لاكتيف سيركيلون ها هي وغتكتبوه هنايا اوكي. باش عرفناه بهاد لي كونط ديال لي ستوك ولي كليون اي كونط اتاشي. ما يكونش هو عاطيك لاكتيف سيركيلون باش يسهل عليك المأموري هكا جامع لك اوكي، غادي يخليك تعرف غادي يخليك انت عارف واش ان هاد لي ستوك فين تيكونوا، واش في لاكتيف سيركيلون ولا في لاكتيف ايموبيليزي. اوتوماتيكمون في لاكتيف سيركيلون. هاد لي كونط اللي كاتب لك انا كاين احتمالات، يعني ممكن يكونوا لي ستوك، ممكن يكون لي فورنيسور ديبيتور. باغ اكزومبل يكتب لك هنا مثلا بلاصه ديال لي ستوك يكتب لك شنو غادي يكتب لك؟ يكتب لك لي فورنيسور ديبيتور، ولا يكتب لك بيرسونيل ديبيتور، ولا ليتا ديبيتور، ولا اوتر ديبيتور، ولا كليون اي كونطراتاشي. هو اللي عندنا هنا في الاحتمال. فهمتي دابا علاش؟ يعني ما مطلوبش منك انك تحفظ هادشي هادشي راه بزمنك غتعود عليه. هادشي لا كنتي كتمارس لي زيكسيرسيس ما عندك حتى شي بديل، هو انك ترب وتمارا وتخدم لي زيكسيرسيس. وحنا ان شاء الله باذن الله غنخدموا لي زيكسيرسيس حتى ان شاء الله ما يكون الخير باذن الله. دونك هادشي ما مطلوبش اننا نشرحوه دابا حاليا، هادشي فهمناه. دونك نتوما عقل عليه، صوروا كتبوا، انت حر، المهم انك تكون عاقل على هادشي هذا. هادو هما لي كونط اللي كيتحطوا الاغلبيه في الامتحانات، تكون هادشي عارفو صافي. دونك هادشي ما ندوزو عليه باش يلا ما يطولش الفيديو. دونك ننتقلوا ان شاء الله باذن الله نشوفوا لا ريلاسيون ديال ليكيليبر فينونسي. دونك تيقول لي ليكيليبر فينونسي دي لونتربريز، هادشي علاش داير الفيلم ملي كنضربو تماره. ليكيليبر فينونسي دي لونتربريز اي ابريسي par l'étude de la relation entre هاد لي زانديكاتور صافي. فون de roulement اللي كنرمزو ليه بالاف ار، فون de roulement ها هي شرحها لكم. Le besoin de financement global, le BFG, et la trésorerie nette. عندهم هاد لي زانديكاتور عندهم واحد لا فورمول اللي من خلال هاد لا فورمول هادي كنطبقوها
اوكي. على هاد لي مونطون هادو سمحوا لي انا غادي نشرح لكم اكسرسيس. هادشي كلشي غيجي ساهل. على هاد لي زانديكاتور اللي هنايا غادي نطبقوها بهاد لي فالور بهاد لي بورسونتاج باش في الاخر تلقاو دي ريزولطا باش كنحكموا على هاد لونتربريز واش رونطابل ولا ماشي رونطابل، واش مربحه ولا ماشي ربوحه. ماشي مربحه يعني كنديروا لاناليز فينونسيير ديال لونتربريز بالنسبه لو بيلون فونكسيونيل. اوكي. لا فورمول ديال باش كنحسبوا لو فون دو رولمون هو شنو هو الفينونسمون بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي. يعني شنو الفينونسمون بيرمانون؟ رجعوا للبيلون، ها هو الفينونسمون بيرمانون. يعني هاد المونطون اللي كيجينا هنايا كنشدوه تنقصوا منه هاد المونطون ديال لاكتيف ايموبيليزي. كيفاش كنحصلوا على هاد لي فالور هادو؟ كنشدو لو بيلون ديالنا. فين هو لو بيلون؟ ها هو الفينونسمون بيرمانون. سكيل في التوتال كامل ديال الفينونسمون بيرمانون كنشدو كنحطو هنا. ساهل ماشي شي حاجه. اوكي. والتوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي كامل، هادشي كامل كنشدو كنحطو هنايا. شنو كندير؟ كنشد هادي الفينونسمون بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي باش كتعطيني الفون دو رولمون. صافي ماشي شي حاجه صعيبه. غنديرو اكسرسيس واخا طولنا في الفيديو اليوم ولكن كنتمنى ان المنفعه توصل. اوكي. البوزوان دو فينونسمون جلوبال عنده لا فورمول ديالو. كنمشيو للجهه ديال لاكتيف والباسيف سيركيلون او تريزوري. كنشدو لاكتيف سيركيلون كنقصو منو نيشان شنو الباسيف سيركيلون. نرجعو لو بيلون. لاكتيف سيركيلون هاد المونطون هذا ناقص الباسيف سيركيلون. اوكي صافي ماشي شي حاجه. ولا تريزوري نت هي لا فورمول ديالها تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف. يعني لي مونطون اللي كيكون هنايا تريزوري اكتيف كنشدو كنقص منه تريزوري باسيف. وعنده واحد لا فورمول ولكن راه نفس النتيجه. شنو هي؟ تيقول لك غادي نشد هاد المونطون اللي تيخرج ليا الفون دو رولمون هنا اللي غيخرج لك هاد المبلغ هذا غتشدو غتنقص منه شنو؟ غتنقص منه البوزوان دو فينونسمون جلوبال. صافي راه نفس المونطون اللي غادي يخرج لك ديال تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف. وخليني من الشفاوي وعطيني واحد لابليكاسيون نعيش معاه باش نفهم شنو كاين. اوكي. لابليكاسيون رقم واحد ديال بيلون فونكسيونيل هادي بتيت ابليكاسيون. اوكي. اللي ما فيهاش لي روتريتمون. لي روتريتمون كاينين ولكن غادي نشوفوهم في لابليكاسيون رقم 2 ديال البيلون فونكسيونيل فيديو بروشان ان شاء الله باذن الله. اوكي. دونك ولكن تقريبا هاد ليكسيرسيس راه هو 80% ديال لي زابليكاسيون ديال البيلون فونكسيونيل اللي كيتحطوا في الامتحانات. غير غادي نكملوا بواحد 20% في الفيديو البروشان بواحد ان اوتر اكسيرسيس. اوكي. دونك سوا لو بيلون دو لا سوسيتي X ما عارفينش شنو سميتها au 31/12/2002 avant répartition de résultats. تيقول لك travail à faire. هادو هما الاسئله ديال البيلون فونكسيونيل اللي كيجيكم في الامتحانات. صافي نشوفوا هاد ليكسيرسيس ونخدموا ونديروا كوريكسيون ديالو بدوك لي زانديكاتور باش نعرفوا في الاخر شنو الهدف ديالنا. يعني كنتقربوا من واحد لو بيلون كونطابل ها هو عاطيه لك الاستاذ تيقول لك ودير لي لاناليز فينونسيير من الناحيه ديال لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي سكيل في هاد لو بيلون كامل وردوا لي بحال هكا بحال هكا بيلون فونكسيونيل كوندونسي صغير مختصر. صافي وبالبورسونتاج ديالو بطبيعه الحال. البورسونتاج ديالو هو هذا. حنا غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لي بورسونتاج. اوكي. موراها تيقول لك كالكولي هادوك لي زانديكاتور فون دو رولمون فونكسيونيل بوزوان فينونسمون جلوبال الى تريزوري نت باش نعرفوا هاد لونتربريز واش رونطابل ولا ماشي رونطابل، واش غادي بينا القدام ولا راجع بينا اللور. واخا دونك هذا هو لو بيلون كونطابل اللي كيعطيك معاه في نهار الامتحان وتيقول لك بني لي عليه البيلون فونكسيونيل كوندونسي. دونك لو بيلون كونطابل كيف ما حنا عارفين بان الجهه ديال لاكتيف الجهه ديال الباسيف. الجهه ديال لاكتيف منقسمه لثلاثه ديال لي كلاس كبار. لاكتيف ايموبيليزي هو الممتلكات ديالي اللي فيها لا ديوري
اكثر من عام، كتبقى عندي في وسط الشركه ديالها القيمه ديالها. ماتيريال كنخدم به 3 سنين 4 سنين، ماتيريال دو ترونسبور كنستعملو في النقل ديال البضائع ديالي خصني نستعملو اكثر من عام، 3 سنين 4 سنين 5 سنين، اي حاجه لا ديوغي ديالها اكثر من عام كنكون في لاكتيف ايموبيليزي. صافي كتنقسم لاكتيف سيركيلون، يعني شي حاجه داخله خارجه قل من عام، شي حاجه كنمتلكها بحال لي ستوك ما كيطولوش عندي سيمانه 10 ايام كنعاود فيهم البيع. لي كليون اي كونطراطا شي الناس اللي انا كنتسالهم فلوس سكيل في انا بعت لك سلعه انت كليان ديالي وصابر عليك، توسوح غير 3 شهور 4 شهور شهرين 5 شهور وطرت ليا فلوس يا ولد الناس. ما نقدرش نصبر عليك اكثر من عام. الا كنت غادي نصبر عليك اكثر من عام غادي نطلعك للجهه ديال لاكتيف ايموبيليزي. صافي ولا تريزوري اكتيف، دونك فلوسي اللي عندي في البنكه اما كتكون لا بنك، اما يعطيكم كاس، اما يعطيك شيك باغ اكزومبل. اوكي الجهه ديال الباسيف حتى هي كتنقسم 3 ديال لي كلاس. فينونسمون بيرمانون، اوكي دونك لي ريسورس المصادر الماليه ديالي هادو لي ريسورس ستابل. اوكي الباسيف سيركيلون بطبيعه الحال فيه لي فورنيسور كونطراتاشي، الناس اللي كيتسالوني انا الفلوس لي فورنيسور. لي تريزوري باسيف الكريدي تريزوري، حنا غادي نشوفو كاع التفاصيل كلهم اللي تيكونوا هنايا. صافي دونك نبداو ببركة الله. ايطابليغ لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي. واخا اول حاجه شنو كنديرو؟ دونك لا سوليسيون اول حاجه كنحسب التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي بوحدو، والتوتال ديال الفينونسمون بيرمانون بوحدو، والتوتال ديال لاكتيف سيركيلون بوحدو، والباسيف سيركيلون بوحدو، التريزوري اكتيف والتريزوري باسيف. هادشي باش نقول لك، اسمحوا لي، هادشي باش نقول لك بان راه ماشي هادو هما لي كونط اللي كاينين، هادو غير في هاد ليكسيرسيس. اوكي دونك غادي نحسب لاكتيف ايموبيليزي كاملين لي كونط ديالو. باغ اكزومبل نجبدو كالكولاتريس وغادي نحسبو ياك هاد لي مونطون كاملين، هاد لي كونط كاملين في لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لليكسيرسيس ديالنا لي زاكتيف ايموبيليزي منحصرين هاد الخمسه ديال لي كونط، دونك غادي نحسب التوتال كامل. واحد المعلومه مهمه بغيت نقولها لكم، هو الوقيته ملي كنبغيو نحسبو ونخدمو لو بيلون فونكسيونيل كنشدوش لي مونطون نت، كنشدو لي مونطون بروت. هذا غير امتحان، هذا غير اكسرسيس بسيط، ولكن الفيديو بروشان غيكون اكسرسيس كومبلي فيه لو بروت لامورتيسمون بروفيزيون وغيكون فيه لي مونطون ديال لي نت. سا مارش. دونك هذا لي مونطون تنقولو البروت. في من نبغيو نحسبو البيلون فونكسيونيل كنستعملو بلي مونطون بروت ديال البيلون كونطابل. بالنسبه للبيلون فينونسي كنستعملو لي مونطون نت ديال ان بيلون كونطابل، يعني بجوجهم كيعتمدوا على بيلون كونطابل واحد. غير ملي تنبغيو نستعملو لو بيلون فونكسيونيل كنحسبوا لي مونطون بروت. راه كنعاود الهضره عارف راسي صدعتك، ولكن باش تعقل هاد المعلومه هادي باش ما تغلطش ليا نهار الامتحان. و اون ميم طون ملي كنبغيو نحسبوا البيلون فينونسي كنعتمدوا على شنو؟ على لو نت. صافي بيلون فونكسيونيل بروت، فينونسي نت. نتمنى انا ادخل الدماغ ديالك. دونك اسيدي هنا بالنسبه لي مونطون بروت عندي 15000 درهم، اسمحوا لي نحسبها معكم. دونك 15000 درهم ياك، وزيد عليها شنو 90000 درهم ديال لي تيران، زيد عليها 81000 درهم ديال ديال الماتيريال ترونسبور، زيد عليها 50000 درهم ياك ديال لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. اوكي ونزيدو عليها ياك زدنا 50000 درهم ياك. اوكي زيد عليها عاوتاني 5000 درهم ديال ديال لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف، غتخرج ليا 241 درهم، 241000 درهم. قلنا من المجموع ديال لي مونطون بروت ديال بيلون كونطابل. غادي نشد هاد 241 درهم هو المجموع ديالاش ديال لاكتيف ايموبيليزي. واجا خويا جيت لاكتيف ايموبيليزي وغادي نكتب 241 درهم. سالينا بحال كنلخص لو بيلون كونطابل على شكل بيلون فونكسيونيل كوندونسي مختصر مجموع. صافي دونك التوتال لاكتيف ايموبيليزي هو 241 درهم. ونفس الطريقه ديال هاد لي كونط كاملين. الفينونسمون بيرمانون نمشيو نحسبوه حتى هو،
عندي الفينونسمون بيرمانون قلنا هو هادشي كامل. دابا راه غير حيت مسهل عليكم نهار الامتحان راه ما يقولكش دير فينونسمون بيرمانون، انت خصك تكون عارفو، وراني قدمت لك المساعدات بداك لي كونط وعقل عليهم. دونك عندي 200 شدو كالكاليريوس 280. دابا نتمنى تكون كتبان لكم ياك. دونك عندي 280 ألف درهم ديال كابيتال سوسيال، نزيدو عليها 10000 درهم ديال اش ديال ريزيرف ليغال، زيد عليها سيدي 16000 درهم ديال اش ديال ريزولطا، وزيد عليها 20000 درهم. اوكي باش تخرج ليا 326000. هادي 326000 شنو غندير؟ غادي نكتبها في المونطون ديال فينونسمون بيرمانون. سالينا ما بقاش مشكل. دوز لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون هنا انا مسهل عليكم. لاكتيف سيركيلون ما يعطيكش هو هادشي، يعطيك دي كونط وانت خصك تحلهم. لي ستوك الكليون اي كونط غاتاشي، عندك 60000 درهم زائد 50000 درهم، المجموع ديالهم شنو هو 110000 درهم. ندوزو للباسيف سيركيلون نشوفو شنو فيه. عندي فينونسمون اي كونط غاتاشي فيه 20000 درهم، كريديتور ديفير 12000 درهم، 20000 زائد 12000 هي شنو؟ هي 32000. دوزو للتريزوري اكتيف وشنو عندنا فيه؟ عاودي الله يهديك فين هي. عندي تريزوري اكتيف عندي لا بونك 10000 درهم، وعندي التريزوري باسيف عندي فيه 3000. دونك 10000 غتكون في التريزوري اكتيف و 3000 فاش تريزوري باسيف. هنا شنو غادي دير؟ غدير المجموع ديال لي كونط ديال لاكتيف في الاخر، وبز منك خاصو يخرج يساوي توتال ديال الباسيف، حيت البرينسيپ ديال لا بارتي دوبل لا كونطابيليتي جينيرال لاكتيف توتال ديال لاكتيف ضروري خاصو يساوي التوتال ديال الباسيف. هذا هو البرينسيپ ديالاش ديال لا بارتي دوبل. هادشي كاع كنا قريناه في لا كونطابيليتي جينيرال ودرت الدورات الحمد لله عليها وشرحتهم كاملين. دونك غيخرج ليا في التوتال 361000. هذا هو المونطون اللي كنعترف به. واخا البورسونتاج، باش نلقى البورسونتاج اول حاجه هذا هو المجموع ديال لاكتيف، يعني شي حاجه كنملكها، وهذا هو المجموع ديال الفلوس اللي كنت جبتهم انا في الباسيف ديالي. دونك هذا كيساوي هذا. باش نعرف لي بورسونتاج كنشد 241000. سمعني دابا شنو غدير في الامتحان؟ غتشد 241000 ياك، اش كدير؟ وكنقسمها على ياش على 361000 المجموع ديال لاكتيف. غيخرج ليا و 0.0 شنو هذيك 0.6675. اش كندير لي انا مباشره؟ كنقلب على كنضربها في 100 كتخرج ليا 66.75%. صافي 66.75. المهم هادي ما ديوش عليا، دونك 66.75%. صافي اوكي. دونك شنو كتعني لنا 66 حنا نعتبروها 67%. 66.67% كتبي انديكاتور هذا كيبين ليا بان لاكتيف ايموبيليزي كيمثل بالنسبه للمجموع ديال لي زاكتيف ديالي غير 66.67% من المجموع من التوتال ديال لاكتيف ديالي. صافي حيت القيمه ديال الاكتيف الممتلكات ديالي انا تقريبا كيساويو 361000 درهم. صافي دونك انا لاكتيف ايموبيليزي يعني الماتيريال اللي المده الصلاحيه ديالهم اكثر من عام كيمثلوا ليا في الشركه ديالي و 66.67% من القيمه ديال الممتلكات ديالي كلها. فهمتي البلان دابا؟ اوكي. بالنسبه للاكتيف سيركيلو نفس لوبيراسيون. شنو كندير؟ كنشد 110000 ياك وقسمها 361. هكا غتجاوب في الامتحان وغتجيب ان شاء الله 20 علاش لا؟ ضربها في 100 غتخرج ليا 30.47%. نفس الديكور. لاكتيف سيركيلون ديالي كيمثل ليا 30.67% من التوتال ديال المجموع ديال لاكتيف ديالي اللي هو القيمه ديالو 361000. صافي يعني شنو كيبين ليا لونتربريز؟ بان فيها الماتيريال ديالي ديال الشركه القيمه ديالو وساويه كثار من داكشي اللي عندي انا كنمتلكو في لاكتيف سيركيل. فهمتي دابا دي زانديكاتور هادو؟ بالنسبه للتريزوري باكتيف نفس الطريقه. 10000 درهم مسكينه هي كتشوف هنا تنقسموها علاش على 300
61000 كنضربوها فاش في 100 باش نعرفوا البورسونتاج. يلاه 2.75%. يعني الفلوس الليكيد الحبه اللي عندي انا حاطه واجده عندي في لابونك ديالي يلاه 2.77% من المجموع ديال لاكتيف ديالي اللي هو القيمه ديالو 361000. دونك نفس الطريقه كنحسبوا الفينونسمون بيرمانون. صافي. دونك ما بغيتش نطول في الفيديو، راه نفس بلا ما نحسبها، دونك راه باينه. صافي. دونك هاد 90.30% بالنسبه للقيمه الفينونسمون بيرمانون كيمثل ليا الفينونسمون لي ريسورس ستابل، الموارد الدائمه ديالي تقريبا كتمثل ليا يعني الفلوس اللي جيت بها النهار الاول، يعني هكا بالدارجه. صافي. الفلوس ديالي رزقي اللي جيت بيه انا النهار الاول تقريبا 90% من المجموع ديال المصادر اللي جبت منها الفلوس. صافي. بالنسبه للباسيف سيركيلون يلاه 8.86%، والتريزوري باسيف يلاه 0.84%. صافي. فاهمين؟ اوكي. دابا بما ان لقينا هاد لي بورسونتاج وهاد لي مونطون هادو غادي يسهلوا لنا هاد لي زانديكاتور اللي شرحنا في الاول. اوكي. علاش؟ باش نعرفوا شنو واش هاد لونتربريز رونطابل ولا ماشي رونطابل. اول حاجه تيقول لي في لا فورمول وحسب لي خويا الفينونسمون الفون دو رولمون. الفون دو رولمون في لا فورمول عاطيني بان باش نحسبو خاصني نشد المونطون فينونسمون بيرمانون ونقسم من لاكتيف ايموبيليزي. انا سيدي وما تنفهمش، انا غادي نشوف الفينونسمون بيرمانون اللي هي لا فالور ديال 326000 درهم وناقص شنو؟ ناقص المونطون لاكتيف ايموبيليزي 241000. سهله هذه، صعيبه هذه. دونك 326000 نقصها ليا 241000 تعطيني شنو؟ 85000 درهم. اوكي. هاد المونطون نساه ليا دابا كلاسي. دابا غادي نحسبوا البوزوان فينونسمون جلوبال. تيقول لي الفورمول ديالو هو انني لاكتيف سيركيلون غنقصو من الباسيف سيركيلون. غادي يمشي بحال اللعمه، غادي يمشي ل 110000 لاكتيف سيركيلون ونقصها من 32000 غتعطيني شنو؟ 78000 درهم. سالينا. اي سهل عليا التريزوري نت. التريزوري نت فيها جوج ديال لي فورمول ولكن نفس الريزولطا. التريزوري اكتيف ونقصها ليا من تريزوري باسيف بحال العما. تريزوري اكتيف اللي هي 10000 ناقص شنو؟ ناقص تريزوري باسيف 3000. شحال تخرج ليا؟ تخرج ليا 7000. قال لي عندك واحد الطريقه واحده اخرى ممكن تحسب بها لا تريزوري نت وتلقى نفس الريزولطا. تنقول له انا وشنا هي؟ تيقول لي بانه تريزوري نت كتساوي الفون دو رولمون هاد لو مونطون هذا 85000 درهم نقص منه شنو؟ بين البوزوان فينونسمون جلوبال. يعني شنو؟ 85000 درهم نقص منها 78000 درهم اللي هي تخرج ليا 7000. نفس الريزولطا. سكي في لا تريزوري عندي النت عندي بوزيتيف. اوكي. صافي. احنا تقربنا لاناليز فينونسيير بالنسبه لو بيلون فونكسيونيل، ولكن كتقول لي بان هادشي كامل تنقول لك لا، باقي ما كملناش البيلون فونكسيونيل. كاينه واحد المرحله. عرفتي علاش؟ حيت هو تيقول لك بان كاينين هذوك بعض الكتاب اللي الفوا داك لو بلون كونطابل تيقول لك بان لو بيلون فونكسيونيل راه بلا ما نضربوا التماره كلها فيه ونديروه اصلا، لانه هو بحال لو بيلون كونطابل اللي عندنا. حيت لو بيلون كونطابل حيت لو بلون كونطابل ودوك الناس اللي الفوا داك لو بلون كونطابل كيعتبروا هاد لو بيلون فونكسيونيل بحال لو بيلون كونطابل، كيشوفوا لي كونط من ناحيه لا فونكسيون. هادشي اللي سموه بيلون فونكسيونيل. قال لك كاينين شي وحدين كاينين دي زوتور ديال لو بلون كونطابل قال لك ضروري خاصك دير شنو؟ خاصك دير دو ريتريتمون. هما اللي غادي نشوفوا ليكا الفيديو البروشين ديال واحد لو بيلون فونكسيونيل غنديرو حتى هو اكسرسيس جديد عليه نفس الطريقه، غير هو غادي نزيدو عليه دي ريتريتمون. اوكي. صافي. وغادي نشوفوا ليكا ديال لو ريتريتمون كيفاش كنتعاملوا بهم ان شاء الله باذن الله. دونك نتمنى نكون شرحت لكم مزيان هاد لو بيلون فونكسيونيل. راه ممكن يتحط في اكسرسيس وغالبا غيتحط، دونك ساهل احنا خدمناه. وان شاء الله باذن الله غنديروا الكونفيرماسيون الفيديو البروشين ديال ان اوتر اكسرسيس بيلون فونكسيونيل ويكونوا بالريتريتمون ديالو كومبري ان شاء الله باذن الله. دونك كان معكم امين من قناه امين للتعليم. الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.